غادي نشاهدوا وفي نفس الوقت غادي نعطي التحليل ديالي لاخر حلقه اللي هي الحلقه 31 ديال دار العرسان. ما نكذبش عليكم باش نكون معكم صريح، انا مثلا في التجمعات العائليه نقدر نصبر ل10 الناس، الا فتنا 10 تنتلف. كيفاش 10 الناس؟ مثلا نقدر مثلا نجلس وندير صواب مع 10 مع 9، انا اول 10 9 مثلا 9 غنقدر مثلا كل واحد نعطيه شويه ديال الصواب ديالو. الا فاتوا 9 ولينا بين 11 غادي نتلف. علاش؟ ما تنبقاش نقدر نعطي الصواب لكل واحد. دونك انا مثلا في هذه البلاصه هذه مشيت فيها. علاش؟ كاين بزاف ديال الناس غنتلف. المنايا تجيري جريحه وما تجيريها. دابا انا ديجا كنت مجرب. شو شحال من واحد جالس انايا كما كنشوفوا كلاو وشربوا قبل ما يمشيو، يعني داروا لهم واحد كما تنقولوا ختام واميس. فهمتي؟ ختام واميس، جينا زوينين نمشيو زوينين. كما قلنا دابا، كما قال له هو غيبقاو على الاتصال. يعني دابا انت بالعكس جيتي دوزتي تجربه، فهمتيني، وصافي وسير غيرها وانت على الاتصال. كمل لي الفيديو. حنين قال له حنين، انا اللي حنين اخويا الساهر كمل. انا اللي غنولي حنين. صافي سلم عليه وسير لصق فيه. هذا الشيء كيفاش لصق فيه؟ صغير وكبير احمد الماني واقف بحال شي بودي غارد. ان شاء الله سلمي ان شاء الله فرحه كبيره ان شاء الله قصه كبيره. الله يعاونكم. فهمتي؟ يعني الموايج غادي العمر هذه خير مع راسهم. هنا زادوا مشاو كوبل ديال الداخله صافي وجلسوا هنايا مع مول الدار، جلسوا معاه شويه. كتولف مع شي حد هي داك دائما الفرق كيكون صعيب. ولاحظوا معايا كيفاش مول الدار راه ماشي كيفرض راسو بالهضره، كيقدر يفرض الكونفرساسيون انها تكمل. يعني كيخلي الكونفرساسيون انها تكمل بلا ما يفرض راسو، بلا ما يبقى يبلابلي بزاف في اي حاجه. والله يجعلها محبه لله خالصه لله. اللهم امين العالمين. شفتوا كيفاش تطلق واحد السكوت؟ كان واحد السكوت ديال واحد المعدل ديال الثواني، من بعد هو اشنو غادي يدير؟ غادي يفكر اشنو غادي يقول، ولكن خصو يكمل كما قلت لكم في نفس الطريقه اللي هو مثلا باغي يمشي بها الموضوع. كيتلاقى والحباب والخوت راه كيكتب عليهم الفراق. فالواحد يحاول ما امكن. قال لك الدنيا تفرق والاخره تفرق. انا بالضبط جيت ندوي مع هذيك السيده، قلت لها بعد من ولدي ومرته غيتعصبوا عليه السيمانه كلها دوزتها مريضه وبناتي عيطوا العائله علاش درتي وعلاش درتي. حنا الحمد لله قنعانين وشبعانين. وحدنا بلادنا كنبيعوها بالذهب الغالي، ما بغينا حتى شي حاجه. على حساب ما فهمت دابا هو ان الام ديال الكوبل ديال المانيا جاوا بزاف ديال التعليقات السلبيه، والسبب ديال التعليقات السلبيه كان هو مثلا هي كيفاش كتصرف ولا هي كيفاش كتعامل الى اخره الى اخره. هادشي اللي فهمت دابا. انا غادي نكمل المشاهده، غنتفرج وغادي نعطيكم الراي ديالي، ونبغي مثلا اللي يتفق معايا يكتب لي في لي كومونتير انه اتفق معايا، اللي ما اتفقش معايا يقول لي مثلا ها فين ما اتفقتش معاك وها علاش ما انا ما متفقش معاك. على حساب ما فهمت بحال جاوها تعليقات سلبيه على انها ربحت الثلاجه، مازال ما فهمتش بالضبط، نتفرجوا اكثر. خليها صافي خليها. وهذه من عندها الحق. شوف هي عندها الحق. هذا برنامج اللي كما قالت دابا الولدها قالت له خليني نخوي قلبي. صافي جيتي لهذا البرنامج. علاش هو دابا مثلا كيقول لها لا حبسي خوي قلبك؟ واش نتيا جيتي لهذا البرنامج عاد ما غيقول لك هو ما خاصك دابا تخوي قلبك؟ من بعد انا غنعطي الراي ديالي، نقول لكم اشنو بان لي في هضرته، واش متفق معاها ولا ما متفقش معاها. خليها دموعك لا نجاة غاليه. الله يجازيك بخير. راه ملي تسول كيحبس فيا يكون دعيتم الله ياخذ فيهم الحق. الله يهدي كل واحد، الله يهدي كل واحد. جات شاركات في هذا البرنامج، ولكن ما كانتش عارفه بان كاين واحد الضريبه. شنو هي الضريبه؟ الضريبه هي مني انك نتايا كتجي وكتحط راسك براسك في مواقع التواصل الاجتماعي، خاصك تكون متاكد 100% بانه بزاف ديال الناس غادي يطلعوها عليك، بزاف ديال الناس غادي يطروليو بيك، بزاف ديال الناس غادي يبداو يديروا عليك فيديوهات، بزاف ديال الناس غادي يضحكوا عليك بهذا المعنى اللي شي مرات كتوصل بالناس انهم يديروا شي حوايج غير اخلاقيه، وانهم يدخلوا في بنادم ويسبوا الاعراض ديال الناس. ومن الاخر هذا الشيء كامل هي ما كانتش عارفه. دونك انا ما تنقولش ليكم بان الناس الاخرين اللي داروا وسبوا وضربوا في الاعراض انهم ما غالطينش، لا هما راهم غالطين، ولكن هي خاصها تكون عارفه بان هذه واحد الحاجه اللي ما يمكنش تتحكم فيها.
خاصها تكون كانت هي جات لهذا البرنامج ولكن ما عارفاش بانه راه الناس راه هادشي هو اللي غادي يوقع. يسحب ليها بان الناس غير غاديين يتفرجوا فيها، لا راه الناس راه غاديين يتفرجوا وغاديين يحكموا وغاديين يعطيو الراي ديالهم، وكاين اللي غيعطي اكثر من الراي ديالو، كاين اللي غيسبك، كاين اللي مثلا غتقول انت غير كلمه ما عجبتيش، غير كلمه واحده ما اتفقتيش معها، كلمه كتولي العدو ديالو، غير حيت قلتي كلمه واحده ما اتفقتيش معها فيها كيتولي العدو ديالو. وهذا الشيء راه بزاف، هذا الشيء كيطرا بزاف وبزاف وبزاف وبزاف. دونك هي جات البرنامج، الغلط اللي دارت لو كان ما كانتش قادره على مثلا ان بنادم يخرج فيها كما قالت، ما تجيش البرنامج من الاول. جات البرنامج خاصها تكون عارفه بان بنادم راه هكذا داير. ومره اخرى راني ما تنقولش لكم بان الناس داكشي اللي داروا الناس راه مزيان، لا نكملوا. شوني قدام العائله وقدام كل شيء وانا عارفين واحد المراه قانوعه وكنجيب مع كتافي وكبرت وليداتي في الحلال ودرت خدمتي في الحلال وكنت ما بغيت حتى حاجه هي غير مع ولدي باش نحقق لي الرغبه ديالته، حيت ولدي عنده 7 سنين ونص ديتو داروا عروبي وداروا مقاريش وداروا ما عرفش يدوي وداروا الحاجه الوحيده اللي كنا نشرنا لها من غير انه كان ربح المرتبه الاولى هو انه كنت قلت لكم تبارك الله الدري سبورتيف. هي دابا قالت لك بان الناس علقوا له على الهضره ديالو، بان الناس قالوا عروبي الى اخره. الا لاحظتوا الحلقه اللي فاتت ما علقتش على كيفاش كيهضر، ما علقتش على الطريقه ولا الشكل، او لا نقدر نكون الا علقت على الشكل علقت بطريقه ايجابيه اللي قلت عليه زعما راه سبورتيف مزيان انه كيبان يعني اتليت، وهذه حاجه مزيانه. ولكن الهضره ديالو الى اخره ما علقتش. علاش؟ هو دابا كما هما جايين من المانيا، يعني مثلا شكون عرف بان هذا مثلا تزاد وكبر في المانيا وكيهضر بالالمانيه. كاينين الناس اللي تزادوا كبروا في بلايص خارج المغرب اللي كتجيهم مثلا الدارجه اللي صعيب انه يهضر بالدارجه، وغير كيحاول انه كيهضر بالدارجه راه مزيان. كاينين بعض الناس اللي مثلا مازال واحلين في هذا غنضحك له على هضرته، هذا غنضحك مثلا على كيفاش كيهضر، هذا مثلا غنضحك عليه كيفاش الشكل ديالو غادي احنا ماشي احنا عاوتاني، ولكن بعض الناس مازال كيهتموا الاشكال بزاف، حياتهم مبنيه على الشكل وعلى الطريقه انت كيفاش كتهضر وعلى الطريقه ما كيشوفش وراه ما عارفش بان داك الشيء راه سطحي، وبان راه كاينين حوايج اعمق بزاف من هذا كيفاش كيهضر. راه يهضر كما بغى يهضر. الى انا وياك كان قادرين، الى انا وهذا الشخص قادرين نتواصلوا، راه هذا الشيء اللي تيهم. تنقول الناس اللي تيحكموا على الناس من المظهر ومن الشكل او لا حتى من الطريقه ديال الكاركتير، راه كل واحد عنده الكاركتير في حدود الاحترام. شفتي ما حدي ما كنخسرش ليك، وما حدي ما تنطيحش منك، وما حدي ما تنطيحش ما تنقللش من الاحترام ديالك. الكاركتير ديالي كيف ما بغى يكون خاصك تقبله. كيف ما قلت لك ما حدي في الاحترام ما تنفوتش الاحترام. يعني ما كان نعاود نعطيكم مثال، برنسيسا امتى كان الكاركتير ديالها مثلا كان غيكون محترم؟ كون ما كانت مثلا كتمد يدها، كون ما كانت كتسب، كون كانت كتعطي رايها في احترام، ويكون الكاركتير ديالها كما بغى يكون، كل شيء غادي يحترمها. ولكن مثلا هاد الام اللي عندنا هنايا، هذاك غير كاركتير ديالها، هي راه ما سبات واحد، ما تعدات على حتى شي واحد، ما لاحت يدها على شي واحد، وهذا راه يهضر كيف ما بغى يهضر. بالنسبه للناس اللي كتحاول تخرج في بنادم، خاصكم تعرفوا خاصكم تضربوا كما تنقولوا ضربوا قيس. كتشوف الواحد مثلا قص شابته واسعه وفلاج ديالك خرج فيه. مني تشوف شي واحد مثلا في التقاده ولا في الفلاج ديال الوالده ديالك ولا فلاج ديال جداتك ولا قيلوا عليك، علاش غادي تبقى تلوح له ولا تبقى دير به الميمات والى اخره. وهذا كيبقى رايي الشخصي، كاين اللي يتفق معايا كاين اللي ما يتفقش معايا. حنا نكملوا الفيديو ما عليناش. فهميني راه شوف هذا الشيء. واش هذه البنت واش معكم مع عشركم شحال هذه شهر مجموعين؟ واش دابا هي بحال اللي قلتي بقى فيها الحال حتى بداو كما قلت لكم تيديروا بها الميمز، تيبداو يطروليو بها والى اخره. هذا الشيء راه كلشي تيديروا، وراه غنبدا نجبد شي سميات اللي بنادم تيطرولي بهم. راه اسمع عندي ما لقيت ما نقول، راه بنادم تيطروليو به بدرجات. راه مازال هذه راه يقدروا واخا طروليو بها تطروليو بها، راه حنوا فيها. راه بنادم نوريكم شنو تيديروا ليه، ضحكوا تيضحكوا. باش نعلي حتى شي حاجه دريه درويش اللي يقول عاونا عليك. ولكن انا ما كنتش معول عليه. ايوا ها انت واش بنتي في التلفازه ولاو يعرفوك الناس. هذه راه هي الضريبه ديال هذا الشيء. صافي ما تبقايش بالضبط شنو قلت لكم. كتدخل خاصك تكون عارف هي الغلط اللي دارت هي انها دخلت ولكن ما كانتش مستعده، لانه الناس راهم بين ليله وضحاها غتنعس غتفيق غتلقاهم دايرين عليك مليون ميم. واش فهمتي؟ هي ما كانتش مستعده.
ولكن لو كانت مستعده واش كانت غتجي ولا لا ما عرفتش. انا هذيك الصوره خايبه باش تحطوني فيها واش انت عارفه راه برنامج ما طحت في هذا الموقف اول مره. وهي قالت لك اول مره غطيح في شوف الموقف. الحاجه الوحيده اللي تقدر تعبري بها راسك هي هادشي اللي عندك هنا. حيت اللي بغيت نقول لكم هو انه مثلا لو كان هذا البرنامج ما متعلقش مثلا بالبرنامج ديال لالا العروسه، شنو كانوا يقدروا يديروا؟ يصوروه كامل ويساليوه ويبقاو يحطوا ايبيزود بايبيزود. علاش فاش غتصوروا كامل ما كاينش تاثير ديال المشاهد على الاداء ديال الناس اللي مشاركين في البرنامج، ما كاينش تاثير. علاش غيبقى الاداء هو غيبقاو يقدموا لك المشاركين نفس الاداء. دابا انا السؤال ديالي هو ان هاد المراه هادي واش غتبقى تقدم نفس الاداء من بعد ما جاو هذوك التعليقات السلبيه او لا؟ نكملوا. من 10 ايام ولا اكثر مع بعضياتنا، ولكن بسطني غير هذا المشكل من نهار لحد لهنا تقلبات صافي فيا. نساي دابا انا فسرت لك. دابا هذه ما جينا عندناش نديو على معنى. الهضره واش غتنسى ولا ما غتنساش؟ هذا هو السؤال. لانه الناس كتحكم بعض الخطرات غير مسلك. وخلي اللي دار شي حاجه دعينا الله. صافي ما تبقاش والله ما نسمح لهم، والله ما نسمح لهم. صافي لا من لا حقها اسمحوا لي واحد النقطه اخرى. دابا تيقولوا من حقها هي ما باغاش تسمح لهم، راه من حقها ما تسمحش لهم. دابا راه وي انا متفق معاه، حسن النيه وخاصك تكون زوين وكما اللي عاملك بالخير تعاملوا بالخير، ولكن هي كيبقى عندها الحق الصراحه. كيبان لي انا كيبان لي من حقها تسامح ولا ما تسامحش، هذا كيبقى حقها. الا هي ما بغاش تسامح ما بغاش تسامح، ولكن الا بغات مثلا من هنا لقدام ولا مثلا من يدوز الوقت وتعرف بان راه بزاف ديال الناس اللي مثلا داروا عليها مثلا الميمز ولا الى اخره راه غيضحكوا معاه. راه بنادم ماشي يضحك، راه هي وقيته ودايزه. بنادم راه ماشي زعما داير عليك انت حيت انت ما حاملكش، لا يقدر هو باغي غير الكونتنت، فهمتي؟ باغي غير اشنو واقع في داك الشيء اللي كيتفرج فيه. اون فوا انت ما تبقاش في الشاشه ما غينسى، فهمتي؟ يعني هي خصها مثلا تشوفها هي خصها مثلا تشوفها من هذه الناحيه باش ما تبقاش واخده ديك النظره ديال ما غنسامحش والى اخره. الدار يجي الله يرحم لك عادي انا الوالدين. مول الدار يجي انت راك تو مول نتمنى الدار. هذه تكون هي الاولى والاخيره ان شاء الله تبارك الله. شوف لا شوف. ما ديري في راسي حاجه. لا شوف اخوتي ما نكذبش عليكم، انايا واخا ما عنديش ما عنديش المشتركين بزاف، كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تشتركوا بالقناه، ديروا لايك باش يوتيوب يعرف بان هاد الفيديوهات اللي تندير راه ماشي غير تخربيق. من بعد الحاجه اللي بغيت نقول لكم هو الصراحه انا رايي الشخصي عاوتاني اللي بغى ياخذ رايي ويحترمه من حقه، اللي ما بغاش يلوحوا في الزبل. رايي هو الناس اللي كبار شويه في لاج. علاش؟ حيت دابا بحال هاد الام هادي كتكون مثلا الواتساب ديالها كتلقاها تتهضر مع بزاف ديال العائله، وهما ما تياخذوش هذاك الشيء ديال السوشيال ميديا، ما تياخذوش الناس الكبار شويه في لاج ما تياخذوش داك الشيء ديال السوشيال ميديا. لا راه تيضحك ولا راه غير مثلا ترند ودايز، ما عارفينش هما، ما عندهمش هاد لي كونسيبت. بزاف ديال الناس الكبار ما عندهمش هاد لي كونسيبت ديال هذا راه غير ترند وغادي يدوز صافي ماشي مشكل، راه تيضحكوا غير بغاو يطلعوها. دونك ما كاينش علاش مثلا تبقى ترولي بهم، تبقى تطلع عليهم، فهمتي؟ يعني طلع على شي مثلا العرسان الى اخره. وها مثلا الام فوتها، فهمتيني؟ فوت الام وطلع على من ما بغيتي تطلع، فوت الام فوت الاب. وكما قلت لكم واحد مثلا فلاش ديالك تقدر ماشي يدير عليه نتايا فيلم ودوزو في السينما، ما كاينش اللي يقول لك، وتا هو راه غادي يفهم. علاش؟ حيت قدو توصل زعما فين ما بغات توصل، راه تتبقى انت وياه نفس الجينيراسيون ونفس العقليه نفس شحال من حاجه. هاد الناس الكبار شويه ما كاينش علاش نبقاو نوركوا عليهم، حيت ما تياخذوش، ما عندهمش نفس النظره لداك الشيء اللي كيتلاح في مواقع التواصل الاجتماعي، ما عندهمش نفس الشوفه. هذيك الشوفه اللي تشوف انت مثلا ديال صافي غيضحكوا ونطلعوا وندوز وقيته، وما تياخذوا بحال قلتي تياخذوها شخصيه. كيقول هذا لا هذا راه مثلا بغى يضرني بهذه الهضره، ولا بحال بغى يحشي لي الهضره، ولا الوغ كو نو ماشي مشكل. دونك كنتمنى ما يبقاوش يطلعوا عليها، ولكن عاوتاني ما عندك ما دير كما قلت لكم الضريبه. راه الناس دابا شحال من واحد داز وشحال من واحد مشى وشحال كنعقلوا عليه. دابا هادشي اللي بغيت نقول، راه داك الشيء اللي قلت هو اللي تيقول فيه مول الحكمه. واش فهمتي؟ داك الشيء اللي قلت راه هو اللي قال، بحال كيتصنت عليا انا اشنو تنقول. راه بحال اللي قلتي غير ترند وقيته ودايزه، اي حاجه تتشوف مواقع التواصل الاجتماعي راه ما كاينه حتى شي حاجه غتبقى، راه ماشي حياتك كامله والناس غيبقاو يهضروا عليك والناس غيبقاو متبعينك ولا مطلعين عليك. راه حلقه نهير اولا جوج حلقات اولا، دونك دايزه، فهمتي؟ واحد ربي خالق فينا هاد الميزه ديال النسيان نساو نعمه. هادشي ها هو والناس ديجا دابا تنساو يبصق واحد بصح. السيمانه جوج سيمانات ثلاثه، لا شكون اللي باقي عاقل على هادشي؟ شكون باقي عاقل؟ انت واحد جيجي مول الناس الحكمه. هادشي لانه هادشي مول كيدوز الدار. وهما كيبقى مقيد عليهم. واش هذا مول الحكمه هو مول الدار؟ كتبوا لي في لي كومونتير قولوا لي واش الحكمه هو مول الدار.
غير مشات هذيك برانسيسا ولات كما تنقولوا كلشي ولا بعقلو، كلشي ولا كلشي بحال كلشي ولا بعقلو. كانت هذيك بحال قلتي تضرب بالبونيه خوت هذيك راه تضرب بالبونيه، راه اللي هضر معاه تترعف واش فهمتي؟ غير مشات هذيك زادت مع الطريق كلشي ولا بعقلو، كلشي ولا مزيان، حتى واحد ما باغي المشاكل. الهضره اللي بغيت نسمع فهمتيني. ياك. هذه هي الهضره. لا نزيدو وحيدو. صافي انا كما قلت لكم غيبقاو جالسين هنايا خوتي، غادي يبقاو غير تيهضروا الى اخره، ما نكذبش عليكم. بالنسبه للحلقه ديال اليوم كانت حلقه يعني كما قلنا قليسه، داروا واحد القليسه فهمت، بحال داروا ريكاب على شنو داز في الحلقات اللي فاتوا، وكل واحد قال باش كيحس، كل واحد عطى الراي ديالو. الام ديال المانيا خوات علينا القلب ديالها. وهذا ما كان الحلقه ديال اليوم، كنتمنى تكون عجباتكم. الى عجباتكم الحلقه ديال اليوم ما تنساش تخلي سبسكرايب وتخلي لايك، وكان معكم بيرزيرك، ونتلاقاو في الحلقه الجايه.